بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعزائي ومشاهدي قناة أحمد سعد للمحاماة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هتكلم لكم النهاردة عن خبرين. بصراحة خبر مفرح وده خاص بيا، وخبر محزن وده خاص بالمراقبين اللي كانوا رايحين البحر الأحمر. قبل ما أتطرق للموضوع ياريت الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. أولا هكلمكم على الخبر المفرح. الخبر المفرح بفضل الله ثم بفضل دعواتكم لي قناتي وصلت ل 72 ألف مشترك. عقبالكم جميعا إن شاء الله، أما أشوفكم من أكبر قنوات في العالم يا رب العالمين. الخبر الثاني وده للأسف خبر محزن، وسامحوني إن أنا دايما تلاقوني بجيب لكم الأخبار المحزنة. مصرع 15 مراقب في انقلاب ميكروباص بمحافظة البحر الأحمر أثناء ذهابهم للجان الثانوية العامة. ده اللي بيحصل أما ياخدوا المدرسين اللي في القاهرة مثلا يودوهم الصعيد، واللي في الصعيد يودوه البحر الأحمر، واللي في البحر الأحمر يودوه القاهرة. فالمراقبين رايحين على البحر الأحمر عشان يمسكوا اللجان، فالميكروباص كله انقلب والكل توفى. الله يرحمهم ويحسن إليهم، طبعا شهداء لأنهم رايحين العمل. ربنا يرحمهم برحمته الواسعة، اللهم آمين يا رب العالمين. ففي خبر حلو يا جماعة، ده هتكلم لكم عنه الفيديو الجاي. هوريكم ازاي كمان تكبروا قنواتكم عن طريق برنامج. البرنامج ده هتكلم لكم عنه الفيديو القادم بإذن الله الواحد الأحد. ربنا يدينا طولة العمر إن شاء الله ويديكم يا رب. البرنامج ده موثوق فيه جدا، وفعل قنوات وزي ما انت عايز مشاهدات، عايز اعجابات، عايز مشتركين، على حسب ما انت تختار، فبيزود لك اللي انت عايزه. وطبعا من غير انت ما تروح لأي مكان في البرنامج كله، في حاجة اسمها حملة. بتعمل الحملة دي وتسكت. بعد ما تعمل الحملة دي وتسكت، كل المشتركين اللي انت اخترتهم، في اليوم اخترت 100، في اليوم اخترت 50، ورجح انه يكونوا 50 ما يكونوش 100 عشان اليوتيوب ما يقولش ان دي اشتراكات وهمية. فان شاء الله هتكلم لكم عنه الفيديو القادم بإذن الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. وياريت تنتسبوا في القناة، لأن أنا بنزل فيها موضوعات مهمة، دي بتظهر للمنتسبين فقط، للي عايز ينتسب. بشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.